مرحبا بك يا سيدنا محمد. السلام عليك يا صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا رسول الله صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا نبي الله صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا نبي الله صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا حبيب الله صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا حبيب الله صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا صفوة الله صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا صفوة الله صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا رحمة الله صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا رحمة الله صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا من اختاره الله صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا من اختاره الله صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا خيرة الله صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا خيرة الله صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا رسول رب العالمين صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا رسول رب العالمين صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. هذا الحبيب وهذا سيد الرسل، هذا منير الدجى وسائر السبل. هذا الحبيب وهذا سيد الرسل، هذا منير الدجى وسائر السبل. هذا الذي ملأت قلبي محبته، هذا الذي سهرت من حبه مقني. هذا الذي ملأت قلبي محبته.